واحد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو اللي فات اللي هو ليغ كي نو زونتور تعرفنا على لاتموسفير، تعرفنا على لي كوش ديالو، الطبقات ديالو يعني، تعرفنا على لي كاركتيرستيك ديال كل طبقة، وتعرفنا على لو فون وكيفاش كيتكون هاد لو فون. اما في هاد الدرس ديال اليوم اللي الاسم ديالو هو كيلكو بروبريتي دو ليغ اي سي كونستيتيون، غادي نتعرفوا فيه على بعض الخصائص ديال الهواء وكذلك على البعض ديال المكونات ديالو. اذا الا كنتو مازال ما شفتوش الشرح اللي فات فكنصحكم باش تشوفوه، غتلقاو الرابط ديالو في الوصف ديال هاد لا فيديو اولا في اول تعليق، حيتاش هاد الفيديو هذا غتلقاو فيه العديد من المصطلحات والمفاهيم اللي ديجا ذكرناها وتعرفنا عليها في الفيديو اللي فات. اذا ركزوا معايا مزيان باش تفهموا هاد الدرس مزيان. اوكي، اول حاجه غنتعرفوا عليها وهي لا كومبريسيون اي ليكسبانسيون دو لير، يعني انضغاط وتوسع الهواء. كومبريسيون هي انضغاط، توسع هي اكسبانسيون. عقلوا عليهم مزيان وغادي نفهمهم لكم بالتجارب بطبيعه الحال. كيقول لك quand le volume d'air diminue sa pression augmente donc l'air est compressible. بمعنى ملي كينخفض حجم الهواء، ملي كينخفض الفوليوم ديالو كيتزاد الضغط ديالو. اذا هادشي كيعني ان الهواء قابل للانضغاط. l'air est compressible. compressible هي قابل للانضغاط. كيقول لك عاود quand le volume d'air augmente sa pression diminue donc l'air est expansible. بمعنى ملي كيرتفع الحجم اولا كيتزاد الحجم ديال الهواء، الفوليوم هو الحجم، كينخفض الضغط ديالو sa pression diminue donc l'air est expansible. يعني اذا الهواء قابل للتوسع، expansible هي قابل للتوسع. باش تزيدوا تفهموا مزيان شنو هي هاد كومبريسيبل ولا اكسبانسيبل يعني قابل للانضغاط وقابل للتوسع، بغيتكم تخيلوا الهواء كي بحال العجين، بحال العجين ولا العجينه، تقدر توسعها تجبدها وتقدر تضغطها. كذلك الهواء تقدر توسع الهواء وتقدر تضغط الهواء. باش تزيدوا تفهموا مزيان هاد القضيه غادي نطبقوا هاد الشيء هذا اللي قلناه في بعض التجارب. التجربه هذه غادي نحتاجوا فيها الحقنه، تقدر تكون يبره ديال الحنه ولا ديال كيف ما بغات تكون، غير ما تكونش فيها الشوكه. بالفرنسيه كنقولوا الحقنه كنقولوا لها لا سيرينغ. المهم هاد الحقنه هذه غنضبطوا داك البيستون ديالها ولا المكبس ديالها في الوسط. بالنسبه اللي ما فهمش شنو هو البيستون، البيستون هو هذيك اللي كتدفعها وكتجبدها ديال الحقنه، كتكون راسها كحل، وغادي نسدو ديك الثقب ديال الحقنه بالاصبع ديالنا باش الهواء اللي كاين وسط الحقنه ما تخرجش منها. فاول ايطاب غنقوموا بها وهي غادي ندفعوا داك لو بيستون ولا هذاك المكبس للامام. اذا quand on pousse le piston de la seringue, le volume d'air diminue et sa pression augmente. On en déduit que l'air est compressible. بمعنى ملي كندفعوا هذاك لو بيستون ولا هذاك المكبس د الحقنه، شنو كيطرى لديك الهواء اللي كاينه وسط الحقنه اللي حاصرينها بصبعنا؟ هذيك الهواء كيتقلص الحجم ديالها، كينخفض الحجم ديالها، وملي كينخفض الحجم ديالها اش كيطرى لها؟ كيرتفع الضغط ديالها، سا بريسيون اوغمونت. ملي كيتقلص الحجم ديالها وكيرتفع الضغط ديالها، فهادشي كيخلينا نستنتجوا ان الهواء قابله للانضغاط. لير اي كومبريسيبل. كومبريسيبل هي قابله للانضغاط، يعني شي حاجه اللي ممكن تضغطها، كيف ما عطيتكم في المثال ديال العجين وكيف ما كتشوفوا في الفيديو. فالهواء اللي كاين وسط الحقنه ممكن نضغطوها، اذا هذا هو اللي كيعني بكل بساطه كومبريسيبل. دابا غادي ندوزو الخطوه الثانيه. فهاد الخطوه هذه غادي نسحبوا المكبس، غنسحبوا لو بيستون. اون تير لو بيستون دو لا سيرينغ. كون اون تير لو بيستون دو لا سيرينغ لو فوليوم d'air augmente et sa pression diminue. Donc, on en déduit que l'air est expansible. بمعنى ملي كنسحبوا اولا كنجبدوا هذاك المكبس ديال الحقنه، شنو كيطرى لديك الهواء اللي كاينه وسط الحقنه؟ كتجبد حتى هي كتوسع، كيتزاد الحجم ديالها وكينخفض الضغط ديالها حيتاش تجبدات. وهادشي كيخلينا نقولوا ان الهواء اكسبونسيبل يعني قابله للتوسع. كيبان لي دابا بلي الامر واضح. ملاحظه، ملي تسالي المشاهده ديال هاد لا فيديو ما تنساش تنجز التمارين الالكترونيه اللي غتلقى الرابط ديالها في الوصف ديال لا فيديو كيف ما كتشوف. ملي غتنقر على الرابط ديال هاد التمارين غادي تخرج لك هاد الصفحه، غادي تنزل حتى الاسفل وغادي تلقى هنا التمارين. هنا غادي تلقى السؤال
وهنا غتلقى عدة إجابات اختيارية كيكون جواب واحد فيها هو اللي صحيح. فإلا كان الجواب ديالك صحيح غادا تلون بالأخضر، أما إلا كان الجواب ديالك خطأ غتلون بالأحمر كي بحال هكا على سبيل المثال. وهنا كتطلع لك في هاد الخانة باللي إجابة ديالك على هاد السؤال خطأ. كتنزل السؤال الثاني وكتجاوب عليه كذلك، كتقراه مزيان وكتقرا الأجوبة الاختيارية وتخصك تختار الجواب الصحيح من بين هاد 3 ديال الأجوبة. إلا كان صحيح غادي تلون بالخضر كيف ما كتشوف، وهنا غادا تكتب لك إجابتك على هذا السؤال صحيحة. وملي غادي تسالي الإجابة على كافة التمارين غتظهر لك هاد الخانة اللي فيها التصحيح واللي فيها إعادة المحاولة. هنا كتنقر على هاد الزر ديال التصحيح باش تعرف النقطة اللي جبتيها. كيف ما كتشوف معايا فالنقطة اللي جبناها هي 4 على 10 حيتاش كنا كنجاوبو بطريقة عشوائية، ولكن انت خاصك تكون فاهم وعارف على من كتجاوب. ودابا غادي ندوزو للخاصية الثالثة اللي هي كتلة الهواء أولا masse de l'air. L'air a une masse dans les conditions habituelles. Un litre d'air a une masse de 1,3 غرام. بمعنى أن الهواء عنده كتلة. الهواء عنده كتلة يمكن لك تعبره في الميزان. ممكن تعبروا الهواء اللي كتشمها ممكن تعبرها في الميزان. والكتلة ديال الهواء في الظروف الطبيعية والاعتيادية هي 1.3 غرام في اللتر، يعني كل يطرد الهواء كتكون فيها 1.3 غرام. إذا باش تزيدوا تأكدوا مزيان غادي نديروا هاد الاكسبيريونس التالية اللي غتبين لكم فعلا أن الهواء يمكن لك تعبرها وعندها كتلة، عندها واحد لاماس. إذا أول حاجة غادي الحوايج اللي غنحتاجوهم في التجربة وهي كرة وأنبوب مطاطي وشوكة ديال النفيخ وقارورة يعني قرعة وإناء بانيو زعما يكون فيه الماء وميزان إلكتروني. أول خطوة غنقوموا بها وهي غادي نعبروا الكرة وهي منفوخة غونفلي، غنعبروها في الميزان. كنلقاو أن الكتلة ديالها 287 غرام. من بعد كنركبوا في داك الانبوب الشوكه ديال النفيخ وكنركبوا الشوكه في الكره والانبوب كنديروه في القاروره، والقاروره كنحطوها بشكل مقلوب في الاناء. كنبداو كنبركوا على الكره باش تخرج منها الهواء وتدوز في ديك الجعبه وتمشي حتى للقرعه. هذيك القرعه كتهز زيتر ونص، يعني الى عمرات بيتر ونص الهواء فالكره غتنقص منها يتر ونص الهواء. هذه حاجه باينه حيتاش الهواء اللي كتخرج من الكره كتمشي للقرعه. من بعد ما تنقصات يطر ونص الهواء من الكره عبرنا هاد الكره هذه وهي دي غونفلي لقينا فيها 285 غرام. اذا في الكتله ديال الكره وهي غونفلي غادي نشيروا ليه برمز M1 يعني ماس 1. في الكتله ديال الكره وهي دي غونفلي اللي فيها 285 غرام غنرمزوا ليها ب M2 باش في الاخر نحسبوا الكتله ديال يطر ونص الهواء اللي نقصات من الكره. باش نحسبوا لا ماس دو 1.5 لتر دير خصنا نديرو M1 موان M2، يعني M1 ناقص M2. M1 هي 287 و M2 هي 285. في الاخر غتعطينا 2 غرام كيف ما كتشوفوا. اذا لا ماس دو 1.5 لتر دير هي 2 غرام. اذا دابا تعرفنا على الكتله ديال 1.5 لتر ديال الهواء، قلنا بلي هي 2 غرام، ولكن بغينا نعرفوا شحال هي الكتله ديال لتر واحد من الهواء. واخا ديجا قلنا بلي هي 1.3 مي بغينا نخرجوها من خلال هاد المعطيات هذه اللي حصلنا عليها. فباش نحصلوا على لا ماس دو 1 لتر دير شنو خصنا نديرو؟ خصنا نقسموا ام على في. ام وهي الكتله اللي حصلنا عليها ديال 1.5 وفي هي 1.5 لتر. ام هي لا ماس 2 غرام وفي هي اختصارا لكلمه فوليوم اللي هي بطبيعه الحال لتر ونصف. فاش غنقسموا 2 على لتر ونص ديال الهواء غتعطينا 1.3 غرام. هاد 1.3 غرام هي الكتله الحجميه ديال الهواء وكتكتب بهذا الشكل هذا 1.3 غرام بار لتر وكتسمى بلا ماس فوليميك. لا ماس فوليميك بمعنى الكتله الحجميه، يعني الكتله ديال الحجم، حيتاش الليتر كيتعتبر حجم، يعني 1 لتر اللي هو الحجم شحال الكتله ديالو. فهمتيني؟ دابا غادي ندوزو للمحور الاخير اللي غنتعرفوا فيه على المكونات ديال الهواء، لا كومبوزيسيون دو لير. قال لك l'air est un mélange homogène de plusieurs gaz. Il contient environ 21% de dioxygène et 78% de diazote et 1% d'autres gaz. بمعنى
أن الهواء هو عبارة عن خليط متجانس من عدة غازات. يعني الهواء اللي كنشموها هي خليط ديال بزاف د الغازات، بزاف د لي غاز مخلطين مع بعضياتهم تيكونوا لنا الهواء الاخر. وكتحتوي هذا الهواء على نسبة 21% 21% ديال الديوكسيجين. الديوكسيجين هو ثنائي الأكسجين، عقلوا عليها مزيان. فكلمة دي كتعني ثنائي، وأكسجين هي أكسجين، هي ثنائي الأكسجين. وكيحتوي كذلك على 78% ديال ثنائي الأزوت ديازوت، و1% من الغازات الأخرى بحال مثلا غاز ديال أكسيد الكربون والهيليوم وإلى آخره. إذن خصكم تعقلوا معايا على هذه المعلومات اللي قلنا مزيان. قلنا الهواء هي مجموعة من الغازات، ميلونج دو بلوزيور غاز، كيحتوي على 21% ديال الديوكسيجين، و78% ديال الديازوت، و1% ديال غازات أخرى. باش نتأكدوا من هذه المعطيات اللي عطيناكم غادي نقوموا بهذه التجربة التالية. فالتجربة هذه غادي نحتاجوا شمعة بوجي، وغادي نحتاجوا الإناء يكون فيه الماء، ممكن تستعملوا لو كولوري، وغادي نحتاجوا كذلك أنبوب اختبار يكون مدرج، يعني فيه العبارات ديال اللتر. اول حاجه غادي نديروها هي غادي نشعلوا الشمعه وغادي نغطيوها بهذا الانبوب ديال الاختبار كيف ما كتشوفوا معايا، وغادي نعلموا المستوى ديال المياه اللي تسربات للمخبار، وغنرمزوا الارتفاع ديال الجهه المملوءه بالهواء كيف ما كتشوفوا بحرف اش كبيره. من بعد مرور بضعه دقائق غادي نلاحظوا ان الشمعه طفات، والمنسوب ديال المياه او مستوى المياه بدا كيرتفع بالمخبار، يعني طلع على هذاك العلامه اللي كنا دايرينها. فغادي نعلموا هذا البلاصه اللي وصل ليها الماء من بعد ما طفات الشمعه، وغادي نرمزوا لهذا الارتفاع ديال الماء المسرب باش صغيره كيف ما كتشوفوا معايا بالصوره التاليه. اذا علاش طفات الشمعه وعلاش تزاد المستوى ديال المياه في المخبار؟ كيف ما كنعرفوا مسبقا ان العافيه تخصها ضروري الاكسجين باش تشعل. اذا الشمعه طفات حيتاش تقاضى الاكسجين، وفاش غيتقاضى الاكسجين هادشي كيعني ان الهواء اللي كاين وسط من المخبار اللي رمزنا الارتفاع ديالو باش كبيره غادي تنقص منه واحد النسبه ديال هواء الاكسجين. فملي غتنقص هذيك النسبه ديال هواء الاكسجين هذاك الفراغ غادي يطلع الماء وغيعمرو، ورمزنا لهذا الماء المتصاعد او الارتفاع ديال هذا الماء اللي طلع باش صغيره. اذا الا قدرنا نعرفوا النسبه ديال هاد اش صغيره اللي هي الماء اللي غطى هذاك الفراغ اللي خلاه الاكسجين من بعد ما تقضى، غادي نقدروا نعرفوا النسبه ديال تواجد الاكسجين بالهواء اللي كاين في الجو. كيف ما كتشوفوا معايا فهذا هو المخبار قبل طفى الشمعه وقبل لا يطلع الماء. كان الارتفاع ديال الهواء داخل هذا المخبار كيشكل 100% كيف ما كتشوفوا رمزنا ليه باش كبيره. من بعد ما تقاضى الاكسجين طلع الماء وغطى واحد النسبه ديال 20% كيف ما كتشوف، يعني الخمس. اذا من هنا كنستنتجوا ان الهواء كيحتوي على الاكسجين، والاكسجين كيشكل الخمس من حجم الهواء الكلي. وبهذا الشكل غنكونوا سالينا هذا الدرس. خصكم دابا تراجعوا المصطلحات والتعاريف ديالو غتلقاوها في الوصف، وكذلك الا بغيتوا التلخيص غادي تلقاو الرابط ديالو في الوصف او في اول تعليق. وما تنساوش كذلك تنجزوا التمارين الالكترونيه اللي غتعاونكم على التحضير ديال هذا الدرس وتكونوا واجدين للامتحان باش تجيبوا نقاط مزيانه. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.